هناك شخص أمامك 24 ساعة يحبك ويهتم فيك، يخاف عليك، ينصحك ويساعدك، وأنت فقط تعتبر هذا الحب كراهية وتحاربه، ويحاربك بحب وأنت تحاربه بكراهية. فعندما يذهب للأبد تندم وتقول يا ريت. على ماذا يا ريت؟ تذكرت ماذا كنت تفعل بذلك الشخص الذي أحبك؟ كيف كنت تهينه؟ كيف كنت ترفع صوتك عليه؟ كيف كنت تحب كل من حولك؟ ولكن تحب فلان لا. كنت تلبي أصدقائك ولكن فلان لا. تضحك بوجه الناس ولكن تضحك بوجه فلان طبعا لا، بل كنت تشوفه تتعصب وكأنه قتل أحد من أهلك. لذلك اتقوا الله ولا تظلموا أحدا فترجعوا تقولوا يا ريت. ما حظى من عمره فسامحوا وتوبوا وتصدقوا تنفعكم يوم الحساب. شفت البخل أهم وعذاب